السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد وقضية جديدة. القضية ديال اليوم غادي تبدا سنة 2002 بمدينة اكادير، وبالضبط نهار الجمعة في الصباح. واحد جوج بنات، وحده سميتها كريمة والثانية سميتها سهام، دخلوا لمقر الشرطة وهما في واحد الحالة خايبة وخايبه بزاف. الحالة اللي كانوا فيها كيبانوا باللي واقع لهم شي حاجة، كانوا مخلوعين بزاف وتالفين وما عارفينش اين مكتب غادي يدخلوا ليه. ملي شافوهم البوليس في ديك الحالة وهما يسولوهم مالكم ياك لاباس؟ وحده من هادوك الجوج قالت لهم راه وقع لينا مصيبة عندنا في الدار، داكشي علاش جينا نبلغوكم، لقينا واحد البنت مقتوله في بيتها وغارقه في دماياتها. البنت كانت كتهضر وكتعاود وهي غادي تموت بالخلعه. البوليس غير سمع هاد الهضرة وهو يدخلهم عند الضابط. غير شافهم الضابط في ديك الحالة حاول باش يهدئهم باش يعاود.